شاري ب 15 مليون وتبيع ب 22 ب 24. 12 ونص يا خو، تربطوا 6 شهور، هذا normalement تبيعوا ب 18 مليون. كباش راهم كاينين على ريسانهم، السوق راه كاين، ما كاينش كيفاش يتربط 6 شهور فاميلي. 5 ملايين باش نعمي لك عينيك ديرها. شوف باش كيما نقولوا، ماذا بينا الشعب يفهم، انت ما تقلقش، انت راك commerçant هكذا صح. لا لا، اسمح لي باش، لا لا، اسمح لي، لو كان تكمل مع الشيخ هكذا، كان جاي انسان مصغر، انت تقلق ويتقلق، تولوا في حاجة واحدة اخرى. donc اسمح لي نقول لك حاجة الاولى، اللي جاب هذا الشعب كاع يتيك وشنو هي؟ هكذا كيما نقولوا جابتهم قلة الحيلة. هكذا الكباش راهم كاينين على ريسانهم، السوق راه كاين يا اخو. انا عندي 15 سنة فوق الكباش، نربي ونبيع هكذا، وراني داير سواق كاع. باش تقول لي هذا كبش تربطو 6 شهور، ما كاينش كبش يتربط 6 شهور فاميليا. غير اسمح لي، خليني نكمل نهضر ومن بعد هضر. اسمع لي يا خو، اللي يربط، اسمح لي، اللي يربط كبش ب6 شهور اللي ما عندوش وين ياكل، عنده كوري ولا عنده زريبه، يتم ما كاش وين يخرج ياكل. حاجة الاولى، وهذا شحال راك تبيع فيه؟ من الاخر قول لي برك شحال تبيع فيه. كل واحد وشحال نبيع. شحال؟ اعطيني سوم صح. 12 ونص يا خو، تربطوا 6 شهور، هذا normalement تبيعوا ب 18 مليون هكذا، puisque 6 شهور كلاها لك ماكله. لو كان نحسبوا غير ياكل لك 3 كيلو شعير في النهار، عباك شحال يخرجك؟ 3 كيلو شعير على 7000 الكيلو. واش راني نقول؟ 7 14. صحيح. 7 شحال ولات؟ واش راني نقول لك، هذا ما يتربص 6 شهور حبيبي. 21 في الشهر، 21 في الشهر شحال ولا؟ واش راني نقول لك، هذا ما يتربص 6 شهور، فهمتني؟ ما يتربص 6 شهور. الكبش يسرح يتربط شهرين، قبل رمضان تبدا الكراسة. خاوتي انا راني داير بيض مشريه نعمه، يشوف بلاد المال كنت فيها انايا، وعندي موالين نخدم معاهم في 15 سنة ونعرف الناس قاعدتي. عندي المال راه في الدار يا خو، ما رانيش نبيع بالسومه هذه. انا ما نديش publicité لعمري باش نبيع ولا لا لا خويا، لا لا والله العظيم. شاري ب 15 مليون وتبيع ب 22 ب 24. صدقني بربي ما عندي كبش بعته فوق ال5 ونص، هاي اقسم بالله ما عندي كبش بعته فوق ال5 ونص. قسما بالله ما نشري خروف انا يفوت 7 ملايين، والله ما نجيبه، والله العظيم ما نجيبه يا اخي، فاهم؟ والله ما نجيب خروف تاع 7 ملايين، ما نجيبوش معايا وفي حياتي ما نخدموش يا اخي. والله استغفر الله يا ربي، ما تعرفش راسهم زعقتو انت. يا كي راك تهضر انت شهرين وكذا، والله ما تعرفش راسهم. اسمع فاميليا يا خويا، هاوليك معليش يا خو، هاوليك اسمع لي حبيبي، هاوليك ارواح، هاوليك خروف اللي راه يبيع فيه ب 63 انا بعته ب 52 من الاخر هكذا. هاوليك يا خو، اقسم بالله ما بعت فوق خروف ب5 ونص. هاوليك هاوليك الحال. هذا كان يقول 9 ملايين في الفيسبوك وجينا له هنا عاد يقول لك 15 14 مليون، علاش يكذب على الناس؟ شحال في ميزان خروف؟ سبحان الله، لا ماشي هكذا. في 25. جاب الناس كاع جابهم جينا ما كان والو. 25. ماشي هكذا. 200 شحال جا؟ الله يسهل 200. خلي دراهم انت. ما خليش دراهم. يديروا هكذا، يديروا سبحان الله، يديروا تيك توك، يديروا ارواح. الناس كاع جاوا وراحوا، ما كانش كاع اللي شرا، ما كانش اللي شرا كاع. انا شاري ماشي هكذا. 5 ملايين، انا شاري بسومه الارض كاع هاي. انا كان يقول 9 ملايين في الفيسبوك، كان يقول 9 ملايين، جينا يقول 15 14 مليون، ماشي هكذا. publicité باش يجيب الناس. انا المال خلاص. ما لا لا، ما كان في الليل، البارح في الليل شفناه، واليوم جينا ما كاش، طار المال. هذا ماشي هكذا. ولات موضة. يجري يجري بزاف. يجري في الناس. بزاف بزاف. suivi ت انا شحال من واحد، même سانكوري واحد شدو دار في تيك توك 6، رحت تاع 6 ملايين، رحت سانكوري ما كاش تاع 6 ملايين خويا صراحه، رحت ما كاش 6 ملايين. وهنا راني جيت هنايا ثاني ما كاش، وهذا عنده فيديو قديم شوية ثاني، جيت لهنايا قال له هذا خلاص فيديو قديم. بزاف اللي ولاو يديروا هكذا، يديروا ال buzz، يجيبوا الغاشي، فهمت؟ يجيبوا وراه ما كاش تاع 6 ملايين. ورا تاع 6. وراه اروح نبيع لك ب 55 كبير، اروح. هيا دوك هيا هيا وري وري. ديرها ديرها هادي اللي راك. اسمع، هيا من الاحسن. ونوري له دقيقة، انا حيدك هاوليك هاوليك 55 حمار هذا. هذا كبش. حمار حاشا الناس. هذا كبش. يا حمار هذا. جا خش بيا يا روح، هذا كبش اصاحبي يهضر مليح. يا ولو كانوا نقول لكم مليون ما تشروش. لا لا، نشري انايا ولا غنشري. ايه انا ثاني نعرف الكود. مليون تقولوا 200,000. ولا غنشري. 5 ملايين باش نعمي لك عينيك ديرها. ما تعمي لي والو انت. من الاخر يا روح. ما تعمي لي. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب. أول قناة إلكترونية في الجزائر.